السلام عليكم اعزائي المشاهدين. من اعلى قمة جبل بسنجار واجهتنا حاله نادرة الصراحة ما موجودة، صعده مال جبل، بس هاي الصعده بيها جاذبية، يعني السيارة تبوشها تصعد، تشمر بطل يصعد. راح هسه احنا ويانا استاذ هادي. طبعا السلام عليكم استاذ هادي. عليكم السلام ورحمة استاذ الله. السيارة هسه تبوشها. طبعا هاي اللفة 97 من اللوفات الموجودة، الجبل مال سنجار 112 لوفه. هسه مبوش لو لا؟ هاي هسه انا مطفي ومبوش السيارة. إيه. شوف، ارجع شوية، ارجع لي ورا، شوف شلون السيارة هسه انا على البوش، شوف شلون السيارة راح تمشي. يعني هسه انت مبوش السيارة. طبعا اعزائي المشاهدين، هاي حال نادرة نادرة بهاي المنطقة. طبعا احنا راح نشمر بطل وراح نشوف هذا البطل يصعد لو يبقى. استاذ هادي، مرخصتك طين بطل. تحياتنا للزميل الصحفي. تلفزيون الصويره معك. احنا نشكر. تحس انت هنا يعني عدم ارتكاب ما يعني اكو ايه كهرباء جاي تسحبها. يعني اكو جاذبية. نعم. هاي المنطقة تحديدا بها جذب. هاي سبب من اسباب سقوط إيه. طائره الشهيد إيه. اللواء الطيار ماجد التميمي اللي شهيد الانسانية. سبب ايه، مرخصتك، راح ناخذ احد ابناء المنطقة راح يحكي لنا شوية. السلام عليكم. هاي مرتفع وبجاذبيه، شنو الفكرة مالته هذا؟ بجاذبية جبل، يمكن هيك الطلعة إيه. بالشارق، طلعة هيك والسيارة يمشي من حالها، يعني تلقائيا يمكن هسه بجاذبية. السيارة اريد تبوشها، اريدها تصعد، السيارة تصعد. هسه مبوش. وارفع رجلك. طفي السيارة بدون زحمة، طفي السيارة، طفي. اقدر اطفيها. والله طفيها وخلينا نشوف تصعد السيارة. هسه مطفيها. طفي. ايوه. انت لازم brake حاليا؟ لا، بس stop بس. ايوه، هسه هيك يعني يمشي. تصعد السيارة هسه وحدها؟ يمشي من حاله، مطفيها. يعني من الله تمشي السيارة. إيه. طبعا اعزائي المشاهدين، مثل ما شفتوا هاي السيارة طافية وجاي تصعد، يعني هاي حاله نادرة نادرة. اعزائي المشاهدين، راح جربنا طريقه ثانية. نزل من اعلى الجبل الاخ هنا من المنطقة، راح يطفي السيارة وراح نشوف السيارة ترجع تصعد لو تنزل. طبعا مصور، زميل مصور، تعال منا اخذ لنا هاي النزله، من رخصتك مصورنا. ايه، منا اخذ النزله، بس دقيقة خلي ياخذ النزله. مليان. انزله نزله. اعزائي المشاهدين، راح يطفي السيارة هنا الاخ. احنا اتقنا عليك، راح تطفي لنا السيارة. ايوه. وراح تشوف السيارة والله ترجع تصعد، خلينا نجرب. يعني هسه طفيها. اي طفيها، خلينا نشوف تصعد. اعزائي المشاهدين، السيارة طفى السيارة وراح يبوش. شوفوا السيارة بدأت تصعد ترجع، وهاي حاله نادرة، طبعا حاله نادرة، سبحان الله، يعني حاله ما موجودة هاي بس بهاي المنطقة. بهاي المنطقة السيارة ترجع تصعد وهي طافية مثل ما تشوفون، حاله نادرة.